الجمعة راكم تسمعوا هذه تاع غر غر غر. النسوان نهار الجمعة كاع يديروا دوك الفاليزات هذوك يجروهم في الجمعة، يروحوا للحمام يحموا، surtout دوك الفاليزات هذوك تاع، surtout دوك الفاليزات هذوك اللي جايين كشغل rose، ديك الفاليزه rose والتجرجير غر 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 غر. وين راكي غادية؟ راني غادي الحمام. نضحكوا bien sûr، راك فاهم. Imaginez-vous هذيك la scène، راك فاهم، الاخر والحماير انظروا منا هذيك والحماير، راك فاهم، ماشي الحمير، الحماير. هذا قهوة غير هنايا نخرجوا عندها. قلت لكم هنا نضحكوا bien sûr، نضحكوا، ما هذا ما يضحك كما قال لك. لا رانا هنا باش نضحكوا ونلعبوا مع خوتنا وحبابنا وحباباتنا، حباب العائلة، هنا باش نضحكوا ونقصروا. هذه ما انتم معانا والو من هاد الدنيا والله. عاد يضحك يلعب وقصر وخليفتها على الله والله العظيم. وهنايا كاينه واحد القهوة، القهوة فيها خير من هذيك تاع لوفلا هذيك. بعد نقدروا الترام هي غادي نزيد شوية. توفيق، توفيق مازال يقح مسكين، مازال يقح وليدي. شوف قط بلاك عالة، شوف. بلاك عالة، راك فاهم. شتاها توفيق والراس خطها راه ليها. رخيص خلي ياك. بعد غادي نشوف فيه بلاك عالة. شو يطلع شوف. السيد قال لك هذاك القط فري رخيص، قال اطلع شوف شتاه. كاكو او لا لا شتاه. دورنا هذا، حنا دورنا وانتم دورتو، كيفاش الريح توجور. بوان دي جور هنا باش تروح لسيد جيلالي قديمة، سيد جيلالي، وهنا باش تولي لسيتي ميمون. كاينه واحد القهوة هنا في ال coin، كنا قادرين نفوتو قبيلة tout droit، donc معليش جات مليحة. même نتوما راكم تحوسوا متغربين متوحشين في لاش الريح. Point du jour يا mon frère. شحال راه الساعة تما؟ قربنا شوية تاع وقت غادي منا نقربو طاكسي direct تما، راه 12 غير 10، نضربو قهوة تاعنا ونعطوها direct. Voilà هادي القهوة راها غير هنا juste à côté. ايوا نريحو هنايا انا ولدي، نضربو فيها قهوة انا وصاحبي، طلعتو فيه نديرو pause ومن بعد منا نمشيو. لا كنا عيانين vraiment عيانين، منا نقطبو طاكسي، ولا كيما قال لك كنا en forme نروحو نركبو في الطرام. يا حي راه بلاصتنا لهي، نريحو لهي، نريحو لهي. قهوة عندنا قهوة هنايا، كنا قبيلة نجو منا كاع خيرنا. معليش هنا ما عندهم لا كابس لا والو، انا نضرب بريسه ونيلها، راه فاهم، ديت وحده léger راه الريح راه زعما صغيرة، ما بينا بصوالحنا، راه فاهم. 103 هاني قاف انا صاحبي هنا سيد جيلالي، وضع سيد جيلالي ترام، هذوك نروحو غير حبه حبه منا نركبو من عند لا دايرة. شرب الماء توفيق، ها هو البيض العرب. ايوا على هذاك مش عارف يسماه لي، ها شوكولاط ولا الشوكولاط تاع امك؟ هذا الشوكولاط هنا تاكل بيضة خضراء، عطيها لك تاكلها. شو البيض كاين الدايرة تاعها دايرها. تجيبها تاعك صح. ايا هذاك قلت لك بغا يغيبها لي. راني 6 20 mille، شحال؟ 3000. زدني حبه خي، هاك وراه الشوكولا تاعك توفيق، عندك 550 وراها. ها شوف شوف الوقفه، شوف شوف الوقفه تاع التسعينات كي دايره، شوف فين الثمانينات الوقفة كي دايرة خو. وين راني دايرها؟ لما طاحتليش هذيك كاع. يا خويا يا خويا قايمه. اليوم غادي نفطر بكري، اليوم غادي نفطر قدام ما نروح نصلي، parce que مصطفى قال لك غير نصلي غير نصلي نجي، يدير لك la pression وهو يدير لك ويجي بخاطره، فاهم؟ قال لك غير نصلي نجي من الصلاة نجي direct. Alors قال لك فطر l'avance. لفت يا خويا، خصني كروطة، هاد الكروطة بالجوا تاعها بصوالحها، طعيمة sacrée، كابويا حمراء راك فاهم، كابويا الخضراء نبغيها تاني، نموت عليها كاع، الخضرة كاع فيها الجوا فيها كلشي، كابويا كروطة كلشي. ما شاء الله طعيمة sacrée. نديرو شوية تاع لبن والتمر، toujours تمر حاضر. الطعيمة تاعنا ما شاء الله، نحمد الله عز وجل على هذه النعمة. Toujours تمر toujours حاضر. هذه العظمة، كل تمرة من بلاد، هذه من الأدرار، هذه العظمة، وهذه مش عارف يسموها، وهذه اللي جبتها معايا من العاصمة مازال باقي لي، هذه من تندوف ولا مش عارف مين انا. المهم كل تمرة وعندها histoire كما قال لك. و sans oublier الكوب من اللبن من كوب بالطين. بسم الله، ما ديروش عليا. طعيمه معانا، نبغي هاد اللقطة هنا، هادي طعيمه باللفت راك فاهم، شوف قطعه كيما هكا با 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 با. من الان اعطينا الصور تحضير المنتخب السنغالي، شاهدوا. ما نقول لكمش رجال، جمعه مباركة والله يجعل ربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله يا ربي. و à tout à l'heure مع المغني، OK؟ ايا oui ولي DZ. راها الصحراء، وين رانا هنا مصطفى؟ ها هذاك شنو؟ غاز ما يكون الغاز ما كاش، طاحت. قندهار. لا لا قندهار يا محاينك، مع زاد الحمام تحسب راك في الصحراء، الصحراء بلاد الرملة. عطيني موس تاع شباب. جاي.